دلوقتي أقدم أول بنوتة بنوتة حلوة بقى من بنات الدكتور مصطفى، الدكتورة لمياء. دي البكرية كمان يعني. ريكارنت ستايدر. بمناسبة البرونكوسكوبي بقى أنا مبسوطة قوي إن حضراتكم ما شاء الله يعني إن زمان وإحنا صغيرين لسه في النيابة كنا الكارديو سيراسيك هما اللي بيشتغلوا كده، وينزلوا لنا يوم كامل العيل شرقان في فول سوداني، يوم كامل العيل شرقان في حبة رزاية، وأنا لا دول مش بيشتغلوا بقى، ده هم عندهم شوية فول فوق وينزلوا لنا بيه كل يوم. فدلوقتي بقى إحنا شايفين إبداع يعني ما شاء الله، الله أكبر يعني. تسلم إيد تسلم ايد حضراتكم. اتفضلي يا دكتوره لمياء، اتفضلي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا في البدايه حابه اشكر اساتذتي على اتاحه الفرصه لي النهارده، وضيوفنا الكرام واستاذنا دكتور عبد الرحيم واستاذنا دكتور منتصر، وطبعا ما اقدرش انسى طبعا استاذي الدكتور مصطفى عشري اللي مهما قلت طبعا عمري ما هقدر اوفيه حقه. مش من دواعي فخري اكتر حاجه مبسوطه ان انا اخدت عشان هو اطفال ان انا بقيت مع دكتور مصطفى في الوحده. ربنا يجازيه يا رب خير عننا وعن العيانين وعن المجهود اللي بيبذله معانا في الوحده. فان شاء الله النهارده هنتكلم عن recurrent stridor in children. Every noisy breathing tell a story. And today we are trying to decode recurrent stridor in pediatric from noise to diagnosis. الأول يعني إيه أصلاً stridor؟ stridor ده عبارة عن high pitched sound resulting من turbulence of the airflow من partial obstruction of the upper airways. mostly هيكون upper airways وmostly هيكون supraglottic أو subglottic. النهارده احنا هنتكلم عن الريكورنت سترايدور. معنى كلمه ريكورنت ان احنا عندنا ايبيسودز هتيجي وتريزولف بعد كده كمان شويه، عندنا ايبيسود تاني ايبيسود تالت. ما دام الدنيا اتكررت احنا المفروض ندور على دايجنوزس بحيث ان الدنيا دي ممكن تكون حاجه دينجرس والمفروض يتعمل لها مانجمنت. طيب واي ات ماترز؟ ليه انا حاطين النهارده في المؤتمر محاضره عن الريكورنت سترايدور؟ اول حاجه ان هي كومون، احنا تقريبا كل اسبوع في العياده عندنا حالتين او ثلاثه فيهم سترايدور. بعد كده نوت اولويز بيناين، معظم الحالات بتاعتنا بتكون حاجات بيناين بتنتهي بري اشورنس للبيرنت، لكن في حاجات بتكون ريسكي ومحتاجه انترفنشن وممكن توصل ان هي بتكون بوتنشالي لايف ثريتنينج، لكن دي اكتر بصراحه بتكون في الحاجات الاكيوت يعني ايبيجلوتايتس تراكيايتس وكده. بعد كده ان الايرلي ريكوجنيشن سيفز لايف. بعد كده احنا دايما كانوا اساتذتنا يقولوا لنا ما تتعاملش مع البيدياتريك بيشنت على انه سمول ادلت، نفس الفكره ما ينفعش نتعامل مع البيدياتريك اير واي كانه سمولر ادلت اير واي. احنا عندنا اختلافات بتخلي البيدياتريك اير واي مور فالنربل عن الادلت. زي ايه؟ اول حاجه ان هو بيكون نورويست سبجلوتيك اريا. في الانفانت بتكون عندنا حوالي 6 مللي، في الادلت بتكون حوالي 12 مللي. بعد كده اللارynx بيكون هاير في البيدياتريك عند سي 3 ل 4، في الادلت بيكون عند سي 5 ل 6. بعد كده بيكون مور كولابسبل او بتكون مور سوفت، فبالتالي بتكون كومبلاينت اسهل ان هي يحصل لها اوبستراكشن. بعد كده بيكون عندنا زي ما قلنا اللارynx هاي ومعانا لارجر تانج، فالاثنين دول يخلي الاوبستراكشن اسهل. بعد كده التايبس اوف سترايدور، احنا السترايدور بنقسمه حسب الفيز اللي بنسمع فيها السترايدور. اول حاجه انسبيراتوري وده هو الموست كومن، بما ان احنا قلنا ان هو بيكون ابر ايرواي فبيكون الانسبيراتوري لو هو سوبراجلوتيك. بعد كده نسمعه امتى اكسبيراتوري لو هو انتراسوراسيك حاجه في التراكيه او تحت. بعد كده ممكن نسمعه باي فيزيك في الجلوتيك والسب جلوتيك ارياز. بعد كده ريكورنت كروب تراب، احنا المشكله عندنا ان احنا ما عندناش ريجستريشن، فاحنا عندنا ايه؟ الطفل جالي بسترايدر اتعالج على انه كروب مشي، بعدها باسبوع حصلت له اتاك تاني وراح مستشفى تاني او جه لحد تاني اتعالج على انه كروب ومشي. المشكله ان احنا لازم يكون في ميديكال فايل ان احنا عارفين ان الدنيا بتتكرر، عشان خاطر الريكورنت كروب بتقول لنا ان احنا غالبا حاجه ستراكشرال مش فانكشنال او كروب. بعد كده امتى اهتم وادور ان انا الكروب حتى من اول سترايدور من اول مره ادور عليه؟ اول حاجه لو جاي لي من الاول بسيفير سيمبتومز، جاي لي بريتراكشنز بساينوزس بفاتيج او انكلير دايجنوزس، الدنيا مش ماشيه تيبيكال مع دايجنوزس معين، او انا حطيت بروفيجنال دايجنوزس واديت تريتمنت مناسب والطفل ده ما اتحسنش. بعد كده هنقول كلمه كده عن كل حاجه. اول حاجه اللارنجوماليشيا. اللارنجوماليشيا دي الموست كومن كوز، بيكون عباره عن كولابس للسوبراجلوتيك ستراكشر ديورنج انسبيريشن. دي من الحاجات الكونجينيتال اللي بتظهر بدري، بتكون عندنا من الاسبوع الثاني للسادس، البيك بتاعتها من 6 ل 8 شهور، وبعد كده يحصل لها ريزوليوشن من سنه ونص لسنتين. بعد كده التراكيوماليشيا، احنا التراكيوماليشيا دي بتكون تحت الفوكال كورد، فيكون السترايدر بتاعها نسمعه فين؟ انسبيراتوري ولا اكسبيراتوري؟ اكسبيراتوري.
تمام. بعد كده ممكن تكون برايمري هو مولود بيها، وممكن تكون سكندري مع فاسكولار كومبريشن او بوست انتيوبيشن. بعد كده الفاسكولار رينج او سلينج دي كومن خالص، احنا تقريبا بنشوفها كل عيادتين ثلاثه بنشوف لنا حاله، عندنا عدد حالات كتير خالص. دي بيكون عندنا ابارنت فيزل عامل انسيركلينج للتراكيه واحيانا الاسوفيجاس. الموست كومن هو الدبل اورتيك ارش، ده مميز خالص فيه ان هو بيكون عباره عن مونوفونيك فيكسد سترايدور. سترايدور بنسمعه ثابت، الكرايتيريا بتاعته مش بتتغير، ولو هي دبل اورتيك ارش عامله انسيركلينج كمان للاسوفيجاس تيجي معانا فيدنج ديفيكولتي وليها اكتر معلش من يا نوع. لمياء، انا سؤال بس عشان ضروري يعني. دكتور مصطفى، طب هي الاسباب اللي بتقولها دي يا دكتوره لمياء دي كرونيك سترايدور ولا ريكرنت سترايدور؟ من ده على ده يعني اللارينجوماليشيا دي هتعمل ريكرنت ولا كرونيك؟ كرونيك اه ممكن ريكرنت ايوه لكن اللارينجوماليشيا دي هتعمل كرونيك سترايدور عشان ما يبقى الكلام واضح يا لمياء. اي ريكرنت ديزيز معناها في ريزوليوشن، في جاب او في انترفال اوف ريزوليوشن، لكن كرونيك ما بيخفش خلاص، فيبقى فرق الكلام ده. ماشي يا لمياء اتفضل. بعد كده عندنا السبجلوتيك هيمانجيوما، دي عباره عن فاسكولار تيومر في السبجلوتيك اريا، بريزنت بيكون ليت شويه من 2 ل 6 شهور، بس المميز فيه ان هو بيكون عباره عن بروجريسيف سترايدور بيزيد مع السن، وكمان بيكون اسوشيتد مع كوتينيوس هيمانجيوما في 50% من الحالات. بعد كده السبجلوتيك ستينوزس ده ممكن يكون كونجينيتال، ممكن يكون اكوايرد، لكن هو موست كومن اكوايرد كوز، بيكون موستلي بوست انتيوبيشن في 90% من الحالات، وليه جريدز على حسب الليفل بتاع الاوبستراكشن او عامل نورمنج لكام في المية من اليوم. بعد كده الفوكال كورد باراليسيس، الفوكال كورد باراليسيس ممكن يكون يونيلاترال يجي لنا بهورسنس وكراي، ممكن يكون بايلاترال يجي لنا بسيفير سترايدر وابنيا، ممكن يكون من فيرس تروما، ممكن يكون بعد كاردياك سيرجري او نيورولوجيكال ديزيز. بعد كده الفورين بودي طبعا مش هتكلم عليه بعد الدكتور مصطفى خلاص، ان هو تودلر جاي لنا بصادن مانيفستيشنز حصل معاه شوكينج، وممكن يجي لنا ديليد برزنتيشن بان هو معاه انريزولفنج نيمونيا او ريكورنت مانيفستيشنز. بعد كده اذر كوزز زي الجيرد ريليتد ايديما في عيل نيونيت مع ريكورنت شوكينج. بعد كده الاكسرسايز انديوسد لارنجال اوبستراكشن او اللي بنقول عليها بارادوكسيكال فوكال كورد ديسفانكشن او سايكوجينيك. بعد كده ازاي نابروتش كيس اوف سترايدر؟ اول حاجه ان احنا نتاكد ان الكيس بتاعتنا دي اصلا سترايدر. ليه؟ لان في حاجات تانية هي الام بتيجي تقول لنا انا بيعمل صوت مش طبيعي، هي مش عارفه الصوت ده ايه. ممكن يكون سترايدر زي ما احنا قلنا، ده عباره عن هاي بيتشد وبيكون موستلي انسبيراتوري وبيكون اللي هو ابر اير واي. ممكن يكون عندنا ويزس، الويزس برضو لو العيان ازماتيك هتكون الدنيا ريكورنت، لكن هيكون عباره عن ايه؟ ميوزيكال ساوند وهيكون لور اير واي اوبستراكشن. ممكن يكون ستيرتور، الستيرتور او اللي هو بيكون لو بيتشد ساوند وبيكون اكتر شبه السنورنج، وبيكون حاجه ابر خالص زي مثلا ادينويد هايبرتروفي او تونسيلر هايبرتروفي. بعد كده العيان بتاعنا لو انستيبل زي اي عيان انستيبل في البيدياتريك لازم نعمل الانيشال ستابيلايزيشن، اير واي بريثنج سيركيوليشن. الاير واي اذر ان احنا ممكن نعمل له انتيوبيشن او حتى تراكيوستومي. البريثنج من اول النيزل لحد الميكانيكال فنتيليشن. العيان بتاعي بي استابيلايزد او هو جاي اصلا ستيبل، نروح بعد كده على الدايجنوستيك ابروتش. اول حاجه في الدايجنوستيك ابروتش الكلينيكال اسسمنت، دايما اهم حاجه في السترايدر هو ان احنا نسمع. اول حاجه نسمع الهيستوري من المذر، بعد كده نسمع الشيست، ده تقريبا بيوصلنا للدايجنوستس 90% من الحالات. فعندنا اول حاجه الهيستوري، بعد كده السترايدر كاركتر والريليشن للفيدنج وللجروث. اول حاجه من وانا باخد الهيستوري ادور الاول على الريد فلاجز، هل انا بدور على حاجه بينوين ولا حاجه لا ريسكي. اول حاجه هل العيان جاي بساينوزس، فيلير تو ثرايف، فيدنج ديفيكولتي او ابنيا. بعد كده من الهيستوري اول حاجه الايج از اكلو، زي ما احنا قلنا في حاجات بتبتدي في الاول خالص، يعني من اول شهور من اول اسابيع، دي غالبا بتروح ناحيه الحاجات الكونجينيتال، لارنجوماليشيا، فوكال كورد باراليسيس، سبجلوتيك ستينوزس، جيرد. اما لو طفل اكبر غالبا في مرحله التودلرز دي بتكون يا اما فورين بودي يا اما بتكون ريكورنت كروب. طيب هنبدا نعمل ديكودنج ليها. اول حاجه الانست احنا قلنا حسب هو ابتدى امتى، التايمنج قلنا انسبيراتوري، اكسبيراتوري او باي فيزيك حسب مكان الاوبستراكشن. بعد كده البروجريشن الحاجات السترايدر لما يكون بروجريسيف وبيزيد معناه ان هو حاجه ريسكي، سبجلوتيك هيمانجيوما. العيان لو فيكسد بيكون حاجه زي الدبل اورتيك ارش او الفاسكولار رينج. الحاجات غالبا لارنجوماليشيا تراكيوماليشيا الحاجات ستيمبل لو هي حاجه مايلد غالبا بتمبروف ويز ايج. بعد كده عندنا
الفيدنج ريليشن والبوزيشن ريليشن. في حاجات بتبقى ريليتد للفيدنج وللبوزيشن زي ايه؟ زي مثلا الجيرد بيكون ريليتد للفيدنج، الكليفت او الريفلكس. تمام. بعد كده عندنا البوزيشن، في حاجات بتتغير بالبوزيشن وحاجات فيكسد. من الحاجات اللي بتتغير بالبوزيشن اللارنجوماليشيا بتكون اوفن فيري ميزل برون او سوباين، بتكون ورث لو العيان سوباين، بتكون احسن لو هو برون او ابرايت. بعد كده اهو عندنا البيت سايد تيست. احنا من الكلام اللي قلناه انا هنا طيبه جدا، فانا مشاوره لكم على الليجن فين بالظبط. هنا ممكن يكون ايه اللي احنا مشاورين عليهم فوق دول؟ دبل اورتيك ارش بالظبط. عندنا هنا مشاورين على 2 اورتيك نوتش. بعد كده اللي بعدنا دي ايه؟ في حته كده مشاورين عليها سب جلوتيك ستينوزس. تمام، هو دكتور محمد اللي بيجاوب. بعد كده ده ايه؟ ده طبعا سهل خالص، فورين بودز. تمام. بعد كده بنروح للحته بتاعتنا احنا البرونكوسكوبي. تمام. البرونكوسكوبي غالبا احنا بنعمله بدري، مجرد ما احنا حصل سسبشن ان في حاجه معينه وعارفين ان هي مش محتاجه ان احنا نجرب ميديكال تريتمنت، يعني مش شاكين ان هي جيرد فنجرب ميديكال تريتمنت، فنبروجريس ان احنا نعمل اندوسكوبيك ايفالويشن. الجولد ستاندرد هو ان احنا نعمل فلكسبل فايبر اوبتيك برونكوسكوبي. دي حاجه الطفل اويك فيها مينيمال انفيزيف ريال تايم، احنا شايفين الدايناميك والموفمنت بتاعت الفوكال كورد، شايفين كل حاجه لايف، والكومبليكيشن بتاعتها تقريبا ما فيش. بعد كده ممكن نبروجريس لو لقينا حاجه للريجيد. زي هنا دي صور من البرونكوسكوبي. احنا زي ما احنا شايفين عندنا ايه؟ الابيض ده فورين بودي. هنا دي سبجلوتيك هيمانجيوما. هنا دي اللي هي الاوميجا شيب لارنجوماليشيا. بعد كده دي during inspiration و expiration ده vocal cord paralysis، الفوكال كورد مش قافلين على بعض كويس. بعد كده دي tracheomalacia، احنا تحت في التراكيه فدي tracheomalacia. بعد كده الادفانسد ايميجنج ده غالبا بعد ما بنعمل برونكوسكوبي لو لقينا حاجه سسبيشس او حاجه محتاجين نعمل لها كونفirmation او ناخد على اساسها ديسيجن، بنوصل لمرحله الادفانسد ايميجنج. هنا زي ما احنا شايفين ده فورين بودي. هنا دول اللي عند السهمين دبل اورتيك ارش، وده الناحيه الثانيه دبل اورتيك ارش برضه. طيب المانجمنت استراتيجي بتاعتنا اول حاجه عندنا بنبتدي بالحاجات الميديكال لو حاجه تنفع، زي البروتون بامب انهبيتور في حالات الريفلكس، زي الندي سيستميك بروبرانولون للهيمانجيوما، او انتيبيوتيك للانفكشوس او الانفكتيف اكسسربيشن. العيان لو هو لارنجوماليشيا او تراكيوماليشيا الدنيا بتاعته ماشيه ستيبل وماشيين كونزرفاتيف وبنتابع. لو خد ابر اير واي انفكشن غالبا بيحصل لها اكسسربيشن وبياخد اتاك، فساعتها المانجمنت بتاعها هيكون ان احنا نمانج الانفكشن اللي عملت الاكسسربيشن. بعد كده ان احنا نعمل نيبولايزيشن بادرينالين فور اكيوت ايديما. بعد كده السيرجيكال مع الكارديوثوراسيك يعملوا سوبرا جلوتوبلاستي للسيفير لارنجوماليشيا، بالون دايلاتيشن او ريكونستراكشن عشان الستينوزس، او تراكيوستومي للسيفير كيزز اللي فيها بايلاترال فوكال كورد باراليسيس او كومبلكس ايرواي ديزيز. بعد كده الحاجات السبورتيف عندنا زي ما احنا شايفين كده ده سباب، بس طبعا حاجات سايكولوجيكال عشان البيبي فاشكال وكده. فعندنا يا اما هاي فلو نيزل كانيولا او سباب، وان احنا نعمل فيدنج سبورت. ممكن احنا لو معانا ريكورنت تشوكينج ان احنا نعمل رايل وندي الفيدنج بالرايل، وفي الاخر ان احنا نعمل مالتي ديسيبلينري اير واي تيم فولو اب. بعد كده لونج تيرم فولو اب بروجنوز، احنا غالبا بنجيب العيان كل فتره نتاكد على الجين ويت، الفيدنج، التشوكينج، الريسبيراتوري ديستريس، ونتابع ايه المانجمنت بتاعنا. طيب البروجنوزس اول حاجه زي اللارنجوماليشيا 95% ريزولف سبونتينيوسلي، تراكيوماليشيا 80% باي ايج اوف 2. بعد كده الفوكال كورد باراليسيس لو يونيلاترالي جود بروجنوزس، لو بايلاترال غالبا هيبقى فاريبل اوت كم ممكن يحتاج انترفنشن. لو سبجلوتيك ستينوزس لو هي جريد 1 أو 2 اللي هم يعني 1 و2 غالبا بيبقى ليهم فيفربل اوت كم، 3 و4 غالبا بيحتاجوا ان هم يعمل لهم ريكونستراكشن. بعد كده الفاسكولار رينج ليها اكسلنت بوست سيرجري اوت كم. فان توتال السمري ان هو غالبا الاسترايدور لو اتمانج صح بيبقى ليه اكسلنت بروجنوز. طيب كيس واحد بقى، اول حاجه عندنا الطفل ده 3 شهور، احنا قدامنا دقيقتين، 3 شهور جايب انسبيراتوري ستايدور سنس بيس، وورث سوباين، بيتر برون، فيدنج ديفيكولتي، لا هو مفيش بور ويت جان قوي، ففيدنج ديفيكولتي دي ممكن تكون ايه؟ لارنجوماليشيا بالظبط. ليه؟ اول حاجه هو بادئ بدري، تاني حاجه هو انسبيراتوري ستايدور فهو حاجه فوق، بعد كده ان هو وورث سوباين معاه بوزيشن ايه؟ بوزيشن فاريابيليتي ومعاه فيدنج ديفيكولتي. فدي لارنجوماليشيا. اللارنجوماليشيا غالبا البروجنوز بتاعها ان هي تريزولف على سنه ونص سنتين. السيفير كيسز may need supraglotoplasty, usually benign, reassure, monitor the feeding and track growth.
الكيز اللي بعد كده معلش بقى لا خلاص هي دي بعد دكتور مصطفى اكيد لا، يعني هو 2 years كان بيلعب مره واحده تشوكينج معانا نورمال اكس راي وفي ديكريز الانتر على ناحيه، فده فورين بودي، وزي ما الدكتور مصطفى قال لنا ان النورمال اكس راي doesn't exclude الفورين بودي. تمام. urgent ريجيد برونكوسكوبي الجولد ستاندرد ده اللي احنا بنعمله في العياده. احنا في العياده لو الحاله معاها كونفيرمد هيستوري احنا مش بنعمل لها فليكسبل، لو الام شايفاه والكلينيكال ماشي ان هو فورين بودي احنا بنتواصل مع الكارديو ثوراسيك وبنوديه دايركت وبيشتغلوا. الكيز الثالثه عندنا طفل سترايدور فروم بيرث بريسي كراي فيدنج ديفيكولتي، ده ممكن يكون ايه؟ لا ويك بريسي كراي. فوكال كورد immobility. تمام. يبقى احنا ده فوكال كورد باراليسيس، ده second most common congenital laryngeal anomaly after laryngomalacia. البايلاترال ده بيكون more severe and may require tracheostomy. الفليكسبل فايبرو اوبتيك برونكوسكوبي هو الديagnostic study of خلاص شكرا يا شكرا لمياء. خالص. هو بس انا السؤال سريعا كده عشان الوقت بتاعنا،